بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد نبي الله وخاتم الأنبياء. قبل ما نبدأ حلقتنا النهاردة أحب أشكر كل اللي واقف جنبي وساعدني وبيدعمني، وبقول له بحبك قوي ومش هنكبر إلا بيك. وما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعل زر الجرس. أنا شايف واحد هناك بيقول لي شكلك أبو مكة هتولع الحلقة النهاردة وجايب لنا شوية معلومات إيه؟ ايوه، جايب النهارده شويه معلومات ان شاء الله عن الكوكتيل. مفيش حد ان شاء الله مش هيجيب كوكتيل ومش هيربي كوكتيل، وده اللي هنشوفه في حلقه النهارده. حلقه النهارده مهمه جدا جدا، وبرضه بنخص فيها المبتدئين، لكل اللي عايز يربي طيور كوكتيل. طيب، زي ما اتفقنا واتعودنا مع بعض، اول حاجه بنجهزها وبنفكر فيها هي عش الزوجيه. يلا بينا نشوف عش الزوجيه بتاع الكوكتيل. ده بقى عش الزوجيه بتاع الكوكتيل. طيب نقول هنجهزه ازاي. قبل ما نجهزه حابب ان انا اوضح شويه حاجات. دي المسقه اللي اتكلمنا فيها، اللي اتكلمنا عنها المره اللي فاتت، بتاعه عصافير الاسترالي او عصافير الباجي. ده حجمها. دي المسقه بتاعه عصافير الكوكتيل. واضح الحجم؟ تمام. دي اللي هنستخدمها زي ما اتعودنا. المسقه هنجيبها ونحطها في اي جنب بالمنظر ده. تمام. مش هياكله؟ هياكله. طيب، طيور الكوكتيل بتاكل ايه؟ طيور الكوكتيل بتاكل فلارس وبلكم، وبلاش دنيبه، هنحط مكانها لب. طيب، احط الحاجات دي على طول. هنحط فلارس وبلكم، ماشي. اما بالنسبه لللب مش حابب ان انا اكتر منه، لانه يعني كتره وحش، بيعمل ديدان لايه؟ للطائر. طيب، اللب هيكون بالمنظر ده، والمأكل زي ما اتعودنا عليه يكون مأكل كبير غير المأكل بتاع الاسترالي. هنحطه في المنظر ده، فلارس والبلكم بالمنظر ده. طيب، بالنسبه للوقافه، هل الوقافه دي تنفع للكوكتيل؟ ما تنفعش للكوكتيل خالص. طب ايه الوقافه اللي تنفع له؟ دي وقافه خشب، هي دي اللي تنفع لطائر الكوكتيل. طيب، بتركب ازاي؟ تركب بالمنظر ده. طيب، بالنسبه للبياضه، عش الزوجيه اللي اتكلمنا عليه، شقه الايجار. طيب، دي حجم بياضه طائر الاسترالي او عصفور الاسترالي اللي اتكلمنا عليه. شوف شكل صغيره. دي بياضه عصفور او طائر الكوكتيل. طيب، بتتجهز ازاي او بتتعامل ازاي؟ احنا اتكلمنا المره اللي فاتت ان احنا بيبقى في مكان لوضع البيض بالنسبه لعصافير الاسترالي. طب بالنسبه لطائر الكوكتيل بتتجهز ازاي؟ بيبقى ليها باب من فوق، باب من فوق بالمنظر ده، وبنفرشها نشاره. بنفرشها نشاره بالمنظر ده، وبنبتدي ان احنا نعلقها من الباب اللي في الجنب بالمنظر ده كده. عش الزوجيه جاهز. طيب، انا شايف واحد هناك بيقول لي طب انت ابو مكه عودتنا في كل حلقه ان انت بتجيب لنا عريس وعروسه، انت جايب لنا القفص فاضي النهارده؟ لا، مش جايب لك القفص فاضي. انا جايب لك النهارده ان شاء الله اشرف ونجلاء هيولعوا الحلقه معانا النهارده. يلا بينا نشوف اشرف ونجلاء. قبل ما نشوف اشرف ونجلاء، حابب ان انا اوضح حاجه. طيور الكوكتيل فيها تقريبا 8 طفرات. طيب، ايه اكتر حاجتين منتشرين وبيتباعوا والناس كلها مقبله عليهم وموجودين في السوق؟ عندنا الحبشي واللاتيني. سعر الحبشي الجزء الشغال تقريبا بيتراوح من بين 230 جنيه لحد 250 جنيه، وبالنسبه للاتيني من 500 جنيه ل 550 جنيه. ايه الفرق بين ده وايه الفرق بين ده؟ الفرق بين ده والفرق بين ده في الالوان. بالنسبه للحبشي بيكون الطائر لونه رمادي، وبالنسبه للاتيني الطائر لونه اصفر.
لان عندنا طفره تانية لونها ابيض. طيب ازاي اعرف الذكر من نتايه في الحبشي؟ الذكر سهل جدا تعرفه، هتلاقيه رمادي، كله رمادي، الجناحين بس فيهم حته بيضه هنا وحته بيضه هنا، والراس كلها صفرا. طب بالنسبه للنتايه، النتايه كلها رمادي، كلها رمادي. طيب بالنسبه للاتيني، بالنسبه للاتيني بيبقى صعب شويه ان انت تعرف الذكر من النتايه، بس الناس المحترفه بيبقى في علامات معينه بتعرف منها الذكر من النتايه. بيبقى عظمه الحوض عند الفرد، عظمه الحوض عند الذكر بتبقى ضيقه شويه، عظمه الحوض عند النتايه بتبقى واسعه شويه. طيب لو فردنا جناح الذكر هنلاقي الجناح كله ساده، لو فردنا جناح النتايه هنلاقي فيه نقط صفراء. ده بالنسبه للكوكتيل اللاتيني، زي ما قلنا سعره بيتراوح من 500 جنيه ل 550 الشغال. طيب نبتدي بقى نشوف العريس والعروسه بتاعتنا اشرف ونجلاء. عامه اما يكون عندك كوكتيل، الكوكتيل بيحب الخصوصيه جدا جدا جدا، واللي انا بعمله ده غلط، بس انا بعمله علشان كنتوا بيحب الخصوصيه قوي وبيحبش الازعاج خالص. فاحنا هنستأذن الاول، بنخبط على البياضه. لو الكاميرا تيجي بس معايا ثواني، هنبص هنلاقي بسم الله ما شاء الله اشرف عمل عملته، وزي ما حضراتكم شايفين بسم الله ما شاء الله بيضين، بسم الله ما شاء الله ربنا يزيد ويبارك، بيضين بسم الله ما شاء الله 4 بيضات بامر الله مخصبين. طيب مش هتطلعوا لنا بره؟ الناس عايزه تشوفكم بعد اذنكم، بعد اذنكم يعني الناس تشوفكم. طيب للاسف العريس والعروسه رافضين يطلعوا من عش الزوجيه، وده من حقهم، الناس في شهر عسل يعني. فاحنا دلوقتي بنبارك للعريس والعروسه اشرف ونجلاء، وبنقول برضو هندي معلومتين كده في الاخر كده مهمين. الكوكتيل، في ناس بتقول لي هل ينفع الطائر ده يتدرب؟ ينفع الطائر ده يتدرب جدا كمان. في ناس وصلت مع الكوكتيل ان هي خلته يتكلم. طيب يعني لو جبت دلوقتي واحد زي اشرف او زي نجلاء ومسكتهم، هيجوا في ايدي ويمشوا معايا ويمشوا ويطيروا معايا في الشارع؟ لا طبعا ما ينفعش. طيب ازاي انا نفسي اجيب طائر كوكتيل اربيه ويبقى يطير معايا ويقف معايا وما يعضنيش و طيب عامة طائر الكوكتيل فيه قابل للتدريب وفيه يتدرب، يعني هيتدرب. طيب انهي اللي قابل للتدريب؟ انت مثلا ممكن هتروح عند الراجل هتشتري كوكتيل، طيب بتروح على قفص فيه مجموعه من طيور الكوكتيل ومعاك 5 6 حبايات لب، وبتبتدي تمد ايدك بلبايه، هتلاقي اللي هيتفزع ده تبعد عنه خالص ويقعد يطير ويتفزع ويصوت، ده ابعد عنه. وهتلاقي واحد يهجم عليك ويعضك، ده مش خوف، دوت جريء شويه. وهتلاقي اللي يقرب منك وهياخد منك اللبايه. لو خد منك اللبايه ومديت ايدك بلبايه تانية ولقيته جاي وبياخد منك اللبايه، الطائر ده خده، الطائر ده قابل للتدريب، بس يفضل ان انت يتدرب داخلي، يعني داخل المنزل، ما يتدربش طيران حر، لان لو دربته طيران حر هيروح. طب ايه اللي ممكن ادربه طيران حر وادربه تدريب داخلي ويبقى معايا وصاحبي واخويا وحبيبي؟ طيب بجيب طائر كوكتيل عمر 20 يوم، افضل سن للتاكيل اليدوي. وطبعا هي لينا حلقه مهمه جدا للتاكيل اليدوي، وابتدي ان انا ااكل يدوي وان انا ابتدي ادرب واحده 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 واحده، وده طبعا هيبقى ليه حلقه خاصه. طيب في اي اكل تاني انا ممكن اضيف للكوكتيل؟ زي ما قلنا الوجبات للاسترالي هنحط برضو بيض بالبقسماط، وجبه اساسيه وجبه مغذيه جدا لكل طيور. طيب هنحط خضروات، هنحط خضروات، وزي ما قلنا بلاش خس كتير وبلاش خضروات عامه كتير عشان بتعمل اسهال للطائر. طيب انا الوقت عايز اروح اشتري طائر كوكتيل، اعمل ايه؟ زي ما قلنا نتبع الخطوات والتعليمات اللي احنا ماشيين عليها. اشتري من محل ثقه، اخد معايا حد خبره. لو معيش حد، ايه الحاجات اللي انا ممكن ابص عليها على الطائر اقول الطائر ده كويس؟ طيب اول حاجه في طيور الكوكتيل بيبقى ريشه مكوي، يعني الريش كله سليم ومتسرح ومتستف شكله حلو. ابص على الفرد، لو كاشش مخدوش
لو عنده رشحه على الكير زي ما قلنا ومحمره شويه فيها احمرار ماخدوش. لو بصيت على الفرد لقيت فضلات على مكان الاخراج ماخدوش. لو بصيت على الفرد لقيته بيعطس ماخدوش. اخد الفرد اللي حركته كتير، اخد الفرد اللي صحته حلوه. تمام. وبرده بقول طيور كوكتيل اخدها من حد محل ثقه. طيب في اي نصيحه تانية يا ابو مكه انت عايز تقدمها لنا بالنسبه للكوكتيل؟ لحد دلوقتي ده للمبتدئين. ان شاء الله في حلقات تانية هتبقى تفصيليا عن طائر كوكتيل. وفي حاجه كمان اضيفها اخيره، طائر كوكتيل وانت بتبص عليه وبتشتريه تتاكد من الضوافر والصوابع. هو عنده 4، 2 قدام و2 ورا، تتاكد عليهم. ليه يا ابو مكه دي ممكن تاثر في حاجه؟ ممكن تاثر في حاجه. بس كده، طولت عليكم. وما تنسوش تدعموني وتعملوا لي لايك للفيديو واشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس. سلام، والسلام مش ختام.